انا متانية وطولت سفرتهم، اموت خايفة ولا اشوف ردتهم، شنه قلوبهم ما حلت البداية. شنه قلوبهم ما حلت البدهم، اخاف بكربلاء صارت منيتهم. حسين حسين حسين، حسين. شو تقول بعد؟ هالبيت هالبيت يحن حاد النوك، هالبيت يحن حاد النوك، هالبيت علي ويقول شنو تريد، علي ويقول شنو تريد، هالبيت يا ابو حسين. اخ اخ يا ابو اخ، غريب الشقضيك يا ليل الشمات، يا ابو حسين موحش علي البيت، وانا بحالة مرض تدرون بي. نعم. المنتج والموزع الوحيد لهذا العمل سيد حاكم الغالبي وعباس الخزاعي. يا أهلي سليها بس الجدران. برحيل الحسين تذكر قعدة الحسين، هنا يصلي الحسين، هنا يقعد الحسين. شو تقول بعد؟ اسمع. يقول وصلت للدار، لدار الحسين، اكو بير يتوضى منه الحسين. يقول شافت بير، هذا البير شافته، ايش قالت؟ اسمع فدوة. بويا منا توضيت، بويا هنا سرفنت وهنا توضيت. بويا هنا، بويا منا توضيت، بويا احنا سرفنت وهنا توضيت. بويا وهناك صليت، انا استهدك يا ابويا هناك صليت. اخ البيت البيت طبت البيت مرمرة حالي طوت البيت البيت يا ابو اخ اي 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 تقول يا حملون يا حملون وانا تفكر الغرام انا وجل غريب ابوج من غرام انا مفارك صيرا خادم. نعم ترجع السبايا، رجع مولاة العقيلة. شو تقول؟ يقول يا ريتك وياي. زينب لما ترجع للمدينة تذكر الحسين، تدخل لدار الحسين شو تقول؟ خويا يا ريتك وياي بهذا المسا، يا ريتك وياي، خويا بارد الماي يا ابو ريج يابس بارد الماي، اخ يا ابو ريج يابس بارد الماي. نرجع شوية للمجلس، المجلس يزيد. تقول تبصر العين نحيلة ويدوبك تصبر العين، بويا عن رمش الحسين، عن رمش الحسين تنعصتك، عن رمش الحسين. اي اخ اي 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 اخ انا بدوره ودور اعزاز قلبي. المنتج والموزع الوحيد لهذا الإصدار السيد حاكم الغالبي وعباس الخزاعي. عن رمش الحسين، اي اي اخ اي اي اي. هناك لما وصلت للمدينة يقول شافت محمد بن الحنفية شو تقول له؟ يا الأحباب سووا لنا طرشة، يا الأحباب وين؟ اخ تقول انا محضر عتاب، محضر عتاب لحسين خايش، محضر عتاب. اسمع هنا لألمك اذا عندك قلب فدوة. خويا طبت ثياب، طبت ثياب يا عريان جدة، طبت ثياب. اي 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 يا خيباخ، انا من اقول انا اخت الجبنين ولا. خويا طبت ثياب يا عريان جدة، طبت ثياب. خويا ونكسر الباب ونوصل القبر ونكسر الباب. اخي اخ بويا البيه تراب ونمسح ضلوع البيه تراب. الله البين تراب ونمسح ضلوع البيه تراب. اخ تقول فرد ناب، فرد ناب البين بياجر فرد ناب. ويا يعقوب وما شاف مثل ضيم يعقوب. اخ بويا وبيبان القلوب مرم راس القلب وبيبان القلوب. احا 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 يا خيل عفته مقلوب. احا يا خيل العفته مقلوب، حار الرمل وحسين مدعو. ويا حيار حار الرمل وحسين متعوب يا ابن امي. اخ لو ما نحبكم ما عتبنا. بعد شو تقول؟ اخ انا انملى جروح يا اهل الرحم، قلب انملى جروح. خويا نروح نروح حملونا ليلة وباجر نروح. ويحملونا حملونا ليلة وباجر نروح. اخ وهالبيت. خويا ودع عيالك واهل بيتك. خويا اي اخ اي اي اخ ودع عيالك وحل بيتك وكشخ وقوم امشي بثنيتك. بويا كشخ وقوم امشي بثنيتك. خويا مشط لحيتك قبل لا تنتلف، مشط لحيتك. ولحيتك قبل لا تنتلف، مشط لحيتك. اي اي اخ يا يا ابنو يا ابنو. نعم هذا اللي جرى على زينب، لكن اكو موقف مؤلم كلكم تعرفوه. لما طلعت زينب بذاك الظلام وين راحت؟ للحسين. لقت الحسين مقلوب على وجهه، قعدت يمه، يقول مسحت التراب اللي على عظم منحر الحسين. يقول خلت الحسين بحضنها، ايش قالت له؟ حسين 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 خويا طولت اللام. حسين حسين خويا طولت اللام. منين اجيلك والطريق ملزومه. لما نطب للكوفة، الطب للكوفة. طبعا الكوفة أشد مصيبة وألم على زينب من الشام، لأن الكوفة كان حاكمها أمير المؤمنين، يعني كلها عرف زينب انهضمت يعايروها. ها تقعد بالليل ما تطلع دمعتها، تقعد بالليل سيد محمد تسمعنا، ها تقعد بالليل تخلي ايدها على خدها، تخلي ايدها على خدها وتنعى الحسين. قل بالليل ويل عليك بالليل بهدايا عليك محمد. ليش خفاين يسمع للمدالي حسين حسين.